التخفيض كيختلف من 2000 درهم حتى 5000 درهم على حسب الفندق وعلى حسب نوعية الغرفه. عندك الجائزة الاولية رحله الى اسطنبول، الجائزة الثانية رحله الى دبي، الجائزة الثالثة والرابعة عمره شهر شوال، الجائزة الخامسة عمره رمضان. السلام عليكم، معكم بلال شعري، مدير وكالة اسفار Morocco Travel تطوان طنجه. اليوم كنقدموا للزبناء الكرام ديالنا واحد العرض اللي هو خاص اقترانا بمناسبتين عزيزتين علينا، وهما المناسبة الأولى هي أن يوم 7 دجنبر كيصادف مرور 15 سنة على تأسيس شركة Morocco Travel، وكذلك 25 سنة من خبرتنا في مجال الحج والعمرة. وكذلك في نفس اليوم سوف نقوم بافتتاح الفرع الرابع ديال شركة Morocco Travel والثاني في مدينة طنجة. وبهذه المناسبة كنقدموا للزبناء الكرام ديالنا في مدينة تطوان ولا في طنجة في جميع البرامج ديال عمرة رمضان اللي هي من طنجة المملكة العربية السعودية تخفيض كيختلف من 2000 درهم حتى 5000 درهم على حسب الفندق وعلى حسب نوعية الغرفة وعلى حسب البرنامج. فأي زبون ديال Morocco Travel بغى يسافر معنا، مرحبا والف مرحبا، يلتحق بنا. جميع العروض فيهم تخفيض من 2000 درهم حتى 5000 درهم. هذه النقطة الأولى. والنقطة الثانية ان حنا كنقدموا للزبناء ديال Morocco Travel اللي سبق لهم سافروا مع Morocco Travel في اي رحله داخلية ولا خارجية خمسة ديال الجوائز. هذا خاص بالنسبة ديال تطوان. عندك الجائزة الاولية رحله الى اسطنبول، الجائزة الثانية رحله الى دبي، الجائزة الثالثة والرابعة عمره شهر شوال، الجائزة الخامسة عمره رمضان. كذلك في نفس المدينة ديال طنجه غادي يكون نفس الجوائز خمسة خاصين بمكتب Morocco Travel اللي هو في طنجه، عندهم رحله الى دبي والى اسطنبول، جوج العمرات ديال شوال وعمره رمضان. طريقه التسجيل: يلتحقوا بمكاتب ديال Morocco Travel في طنجه، خاص بالزبائن ديال طنجه، ويسجلوا الاسماء ديالهم ويخليوا التوصيل عندهم الى غاية يوم 7 دجنبر في مكان افتتاح اللي هو في شارع المملكة العربية السعودية المعروف بشارع اهلا، حوالي الساعة 5 غادي نقوموا امام المكتب الجديد بسحب القرعة الفائزين الخمسه. وبالنسبة لمدينة تطوان، يوم الاحد 7 دجنبر في 11 الصباح في مركب الاندلس اللي هو المقر الرئيسي ديال فروع شركة Morocco Travel، في 11 الصباح غادي يكون سحب القرعة. الزبناء الكرام اللي غادي تاخذوا التوصيلات خليوها عندكم باش كتكون واحد الشفافيه، واحد المصداقيه. ويوم الاقتراح غادي تجيو اندلس في الصباح وغادي يكون الصندوق الزجاجي وغادي تعدلوه تما، وتما غادي يتم السحب امام انظر الزبناء الكرام ديالنا. وفي طنجه نفس الشيء. اسال الله العلي القدير ان يوفقنا اللي فيه الخير، وشكرا لكم، الله يجازيكم بالخير.